Fait l'exercice là, on considère la matrice A donnée par K1, 1, 2, pardon, 4, 1, 1, 2, 5, 3, moins 2, moins 1, 1. Et la première question, calculer le polynôme caractéristique PA de X et montrer que A n'est pas diagonalisable. La deuxième question, donner la limite de Jordan de A, ainsi que la matrice de passage P. Pour la dernière question, on va les calculer pour K appartienne à K. نبداو بالبولينوم كاركتيرستيك عندنا بي ان دو اكس كنقصو اكس من لا دياغونال 4 موان اكس 1 1 2 5 موان اكس 3 موان 2 موان 1 موان اكس دابا غادي نقلبو على لي سيميتريك هنايا عندي 2 موان 2 نقدر زعما ناجوتي عليه مع هاد النقطة هنايا يجيني زيرو هنايا عندي هنايا ان و ان شنو غادي ندير ال 3 غوسوا ال 3 موان ال 2 4 موان اكس 2 موان 2 1 5 موان اكس موان 1 تعطيني 0 شنو نقدر ندير عاوتاني هنايا هو شوف نقدر مثلا نفاكتوريزي ب 2 موان اكس نخرجها وتبقى لي هنايا موان 1 وندير اوبيراسيون على الكورب ولكن شوف انا شنو غادي ندير غادي نخدم عليها غير هكا كاين واحد الكوانسيدونس زوينه هنايا 4 موان اكس مضروبه في 5 موان اكس موان 2 بلس اكس موان 2 موان اكس هنايا موان 1 فوا 2 موان 2 موان 2 بلس اكس 2 موان اكس شوف الا لاحظتوا معايا الديتيرمينون هذا كيساوي 0 2 هانتوما 2 فوا 2 موان اكس موان 2 فوا 2 موان اكس هذا تيعطينا 0 غادي تبقى ليا غير هذا دابا غادي ندير روبي هادشي وتعطيني هي اكس موان 5 فوا اكس موان 2 موان 2 moins x 4 moins x allez x carré moins 2x moins 5x et moins 7x مع هاد x هذا هي moins 6x هنايا تعطيني 10 moins 2 هي plus 8 غادي نقلب على شي راسين ايفيدون 0 1 moins 1 2 اصلا عندي هنايا موان اكس موان 4 هذا تقدر دير الدلتا وتلقى الفاكتوريزاسيون ديالها انا كنديرها نيشان قلبت على واحد الراسين اللي هي 2 هي اكس موان 2 وهنايا فاش نضرب اكس خاص نلقى اكس كاري غادي نضربو في اكس وفاش نضرب موان 2 باش نلقى 8 غادي نضربو في موان 4 دونك هادي ايكال موان اكس بلس 2 في اكس موان 4 او كاري المهم بغيتي تفيريفي هنايا فيريفي ما بغيتيش ماشي مشكل السبيكتر هو 2 و 4 2 فوا عندنا لاصوم ديال لي راسين هي 10 هي 10 لاصوم ديال لي راسين و لا تراس هنايا هي 4 بلس 5 9 10 و البرودوي غادي تلقاه ايكال او ديتيرمينون قالك واش لا ماتريس دياغوناليزابل هنايا شوف عندنا الديمونسيون ديال le sous-espace propre associé à 2 égale à 1. Ou la dimension le sous-espace associé à 4, le sous-espace propre associé à 4, يقدر يكون 1 ولا 2. إلا كانت dimension ديال O4 égale à 2 راه غادي تكون diagonalisable ولكن إلا كانت égale à 1
n'est pas diagonalisable. Donc, خصنا نحسب نقلب على E4. المهم السبيكتر ديال A dans R لقينا هو 2 4 و 4 لقيناها راسين دوبل دونك خصني نقلب على ديمونسيون ديال O4. عندنا O4 لو سوز اسباس بروبر اسوسيي على لا فالور بروبر 4 هو الكان ديال A موان 4 هو الكان ديال A هو اللي نقسمو 4 في الدياغونال. غتعطيني 0 1 1 2 1 3 moins 2 moins 1 moins 3. شوف بلا ما نجبد نحل السيستم لينيير ونجبد الفيكتور بروبر. شوف لاحظ معايا هاد لي دو فيكتور بروبر باردون هاد لي دو كولون ils sont liés ياك. دونك لو رون ديال A moins 4i égal à 2 لأن هادو ليي دونك يبقاو لينا غير هاد الجوج هادو. لو رون égal à 2 دونك الديمونسيون ديال الكار ديال A moins 4i هي 3 moins 2 وهادي ديفيرون دو 2 اللي هي لا مولتيبليسيتي ديال 4. دونك A n'est pas diagonalisable. ماشي diagonalisable. دابا غادي نقلب على الفيكتور بروبر لان غادي نحتاجو من بعد باش نعطي الماتريس باساج. قلنا O4 هو الكار ديال هذيك هو الاكس ايكغيك زد تلك هو بلا ما نمشي ليغاليتي و اشاك فوا ندير اكوراد ونحسب هادشي نجي هنا في الوساخ وغادي ندير شوف هنايا تجيك y ايكال زد من هاد ليكواسيون هادي. الثانيه غادي تجيك x بلس y موان زد ايكال 0 x بلس 3y موان 3 زد ايكال 0. هنايا y ايكال زد دونك x ايكال 0. دونك شنو غادي يجيني في E4 هو الفيكت ديال 0 1 1. دونك لا فالور بروبر اسوسيي ل 4 وفي لا ريدوي جوردون غادي خصنا واحد الفيكتور واحد اخر دابا نوريكم كيفاش غادي نلقاوه. دابا نقلب على لو سوز اسباس بروبر اسوسيي ل 2 هو الكار ديال A moins 2i ولا اون ريزو لو سيستيم AX ايكال 2x هو الكار ديال غادي نقص جوج من لا دياغونال غادي تعطيني 2 1 1 2 3 3 moins 2 moins 1 moins 1. الكام دونك هو الفيكتور x y z tel que 2x plus 2y moins 2z égale à 0 ou x plus 3y moins z égale à 0. غادي نضرب هنايا في 2 غادي نضرب هنايا في 2 وندير الديفيرونس هي تبقى ليا y ايكال 0 و y ايكال 0 الا عوضتها هنايا تجيني x ايكال 0. دونك E2 هو x 0 x. المهم انا غادي شويه نزربها لان هادشي ديجا درناه
هنايا في لا ريدويت ديال جوردان لا ريدويت ديال جوردان اللي يكونوا عندنا دو بلوك جي ديال 2 وهنايا جي د 4 هنايا غادي تكون عندي 2 0 0 0 4 هنايا شوفوا هنايا راه عندي فالور بروبر هنايا هاد الكارت هذا راه فالور بروبر هانتوما شوفوا هنايا في لا ريدويت ديال جوردان عندي 2 0 0 0 4 0 0 1 4 دابا باش غادي نحطو هذوك الفيكتور ديالنا في الماتريس الباساج شوف هذا الا كانت عندي هنايا يو في دبليو هنايا عندي ا دو يو هنا ا دو في ديك الماتريس دابا شوف عندي هاد يو هي هادي وهادي هي في ولكن خصني الفيكتور الثالث باش نكمل ديك لاباس دابا شوف هاد ا دو يو ايكال ا يو ا دو يو دونك دو فيكتور بروبر دونك غادي نحط الفيكتور بروبر اسوسيي ل 2 شنو هو الفيكتور بروبر اسوسيي ل 2 هو 1 0 هنايا غادي نحط هاد يو هنايا غادي نحط هاد في ا في ايكال 4 في دونك غادي نحط الفيكتور بروبر ديال 4 اللي هو 0 1 1 دابا بقى عندي هاد الفيكتور الثالث دبليو خاصني هاد الفيكتور الثالث باش نكمل الماتريس الباساج شوف هنايا قلنا شوف ا دو يو ايكال 2 فوا يو عندي ا دو في ايكال 4 في و ا دبليو اللي مهمه ايكال 1 في بلس 4 دبليو دونك ا موان 4 اي دبليو ايكال ا في شنو هي ا موان 4 اي ا موان 4 اي هي نشد ا ونحيد الرام ديالها اللي هي اللي تعطيني هنايا 0 1 1 دبليو غادي نعطيها ليها لي كوردوني اكس ايكغيك زد هنايا في راه هي هادي 0 1 0 عندي هنايا شوف 2 y موان 2 z ايكال 0 x بلس y موان z ايكال 0 x بلس 3 y موان 3 z ايكال 0 هادي غادي تعطيني y ايكال z و x ايكال 0 دونك دبليو شنو غادي تكون عندي x ايكال 0 وهنايا y دونك هي الفيكت ديال 0 1 باردون شوف هنايا شنو غادي ندير في لو شوا ديال y جو شوازي y دو تيل فاصون باش هادي تكون عندي اون باس صبر نشوف نورمال سمحوا لي شوفوا هاد الدراري هنايا راه حطيت الفيكتور في الفيكتور في هو 0 1 0 دونك هنايا غادي تكون عندي 1 هاد ليكواسيون غادي تعطيني y ايكال z وهادي غادي تعطيني x ايكال 1 دونك هنايا دبليو غادي تكون عندي x ايكال 1 وهنايا y ايكال دونك إلا خديت باغ اكزومبل y ايكال 0 هاد الفيكتور هذا ناخد دبليو هو هذا وهنايا شوف دونك P ايكال باردون دونك ديك لا ماتريس A ايكال P فوا J فوا P موان 1 AK غادي تكون هي P فوا J K فوا P موان 1 دونك خصني نقلب على هاد الجي كا هادي وهاد الجي كا هادي فيها شوية الخدمة غادي نديروها في الفيديو الماتو قلنا بأن AK هي P fois J à la puissance K fois P moins 1 و J هي لا ماتريس لا ريدويت ديال جوردان فيها 2
0, 0, 0, 4, 0, 0, 1, 4. دابا خصنا نديرو نحسبو جي لا بويسونس ك ديال هاد لا ماتريس هادي. هاد لا ماتريس ديالي نديكومبوزيوها. شوف جي ايكال لواحد لا ماتريس دياغونال، غنخليو هنايا غير ماتريس دياغونال بلس 0 0 0 0 0 0 0 1 0. هادي نسميها لا ماتريس دي يعني دياغونال، وهادي لا ماتريس ان يعني ماتريس نيلبوتون. دابا واحد بروبريتي عند هاد ان هادي هو الا جينا نحسبوا هاد ان كاري غادي نلقاوه ايكال زيرو. دونك لا ديفيكولتي ديال الكالكول ديال هاد اكا غيزيد غير في هاد الكالكول ديال الجيكا. دابا الا حسبت انا هاد الجيكا هادي راه صافي غادي نلقى السوليسيون. شوف عندنا الجيكا هي دي بلس ان على بويسونس كابي، ولكن عندي شوف دي فوا ان اللي هي 2 0 0 0 4. خاصنا نبينو بين ندير داك الديفلوبمون ديال داك البينوم ديال نيوتن. هذه كتكون صالحه ملي تيكونوا هاد ديو ان كوميون، خاص يكوميوتي. عاد كندير داك الديفلوبمون ديال البينوم نيوتن. دونك غادي نبين بان دي فوا ان ايكال ان فوا دي. 0 0 0 0 0 0 0 1 0. هادي غادي تعطيك 0 0 0 0 0 0 0. جو بونس هنايا 4 وتعطيك ان فوا دي. الا حسبتي ان فوا دي راه غادي تلقى هي هادي. وفي ليكزام شوف بلا ما تسطع راسك على حساب دير هادي ايكال ان تي نيشان كاع ما دير لي كاع الكالكول ديالنا. الصافي الخميسات هادي الموت. فين وصلنا؟ والله الا تلفت. قلنا دابا لي غادي نديفلوبيوها نابليكيو ديك الفورمول ديال البينوم نيوتن، وقلنا هذيك باش نابليكيوها خص يكون ديو ان كوميون. دابا هي دي فوا ان ايكال ان فوا دي. هادي شوف هي سيغما ديال جي الون دو 0 جوسكا كا ديال سي جي كا دي فوا ان. دابا شنو اللي هنا غادي ندير ليه كا موان جي، وشنو اللي غادي نعطيها جي؟ هادي غادي نعطيها جي علاش؟ لان ابارتيغ دو دو كتانولا. دونك نعطي هادي جي وهنايا غادي تولي عندي كا موان جي. غادي نديفلوبي هنايا شنو غادي تعطيني هادي سي 0 كا دي كا دي كا ان 0 راه مشات هي ليدونتيتي بلس سي 1 كا فوا دي ديال كا موان 1 فوا ان. و إلا جيت ل N2 غادي تعطيني 0. سي 0 كا 1 دي لا بويسونس كا قلنا دي لا بويسونس كا دي ملي تكون ماتريس دياغونال تنديرو لا بويسونس لي زيليمون دياغونو. سي 1 دو كا هي كا d k moins 1, il y a 2k moins 1, 4k moins 1, 4k moins 1, هنا هي زاوج n غادي تكون عندي واحد هنايا. وهاد ك هذا غادي ندخلو هنايا. شوف غادي تولي عندي هي ك هنايا فوا هادي ك، هنا غادي تولي ك وهنا غادي تولي ك. ومين نديرو هاد البروبوي هذا وشحال غادي نلقى في الاخر راه ندير ريزولتا هنايا. نو باردون سمحوا لي شوف هنايا هنايا راني نسيت ما ضربتش في ماتريس ان. هنايا راه عندي بلس ك ياك لا ماتريس ديال لا بويسونس ك موان 1 هي 2 ك موان 1
4K moins 1 و 4K moins 1. هنايا 0 0 0 0 0 0 0 ولكن راه مضروبه في الماتريس ان. الماتريس ان هي 0 0 0 0 0 0 و 0 1 0. دابا شتي في هذا الكالكول هذا شنو غادي يبقى؟ غادي تبقى لينا هنايا غادي تبقى غير هذه، غادي تبقى فيها 4 بويسونس كا موان 1. هنايا في الكالكول هذه غادي تبقى لنا هنا بلس ملي ندير البرودوي ديال هادي مع هادي غادي تبقى لي هنايا 0 0 0 0 4 كا موان 0. هي باغون 2 لا بويسونس كا 0 0 0 4 لا بويسونس كا 0. باغون دابا غادي نسومي هادي مع هادي 4 لا بويسونس كا غادي تبقى وغادي نزيد هنايا كا فوا 4 كا موان 1 وهنايا تبقى 4 لا بويسونس كا. دونك هادي هي لا ماتريس جيكا ديالي. جيكا هي هادي. هي نعاود نكتبها لكم مزيان. انا نعاود نكتبو واحد الدقيقه. شوفوا دابا الدراري واش مزيانه. قلنا اكا هي بي افيك بي لا ماتريس دو باساج اللي كانوا عندنا غير دو فيكتور وكملناها بداك الفيكتور دبليو. راه درت لكم ديك اللعبه باش تجبناه. ودابا نشوفوها في دي زيكزامبل جداد غادي تفهموا مزيان هاد القضيه اللي كنديرو. جي بما ان هنا خصني نحسب جي على بويسونس كا، داكشي علاش فرقتها. كتبت واحد لا ماتريس دياغونال وواحد لا ماتريس نيل بوتونت. هنا il s'est avéré que هاد لا ماتريس كتانيولا من لا بويسونس 2 الفوق. alors n على بويسونس 2 0 تتعطي n على بويسونس 2 كتعطينا 0. هنايا غادي نستعمل لا فورمول ديال البينوم ديال نيوتن. هنايا ديجا بينت بان وي باردون هنايا ما درتش لكم ديك ديو ان كوميت ما كتبتهاش وكنقول كيفاش كفاني ليسباس. هنايا ضروري نشوف هنايا قبل ما تستعمل هادي غادي دير لي هنايا دي فوا ان اللي هي 2 0 0 0 4 0 0 0 4 فوا 0 0 0 égal à 0 0 0 égal à n fois t. ضروري عاد تقدر تكتبها بالفورمول هاد الديفلوبمون هذا. ايوا صافي الكالكول راه عطاك الجيكا. هنايا غادي تحط الماتريس بي وتحسب الانفيرس ديال بي موان جا راه ديجا حسبناها بامال في الدفوق وغادي تحسب غادي ديفلوبي داكشي.